ورأى العزول صبابتي فبكى يا واحدا ما له في ملكه ثاني عصاك تسترني أنساك تذكرني فكيف أنسى فكيف أنساك يا من لست تنساني فكيف أنساك يا من لست تنساني نوح الحمام على الغصون شجاني ورأى العزول صبابتي فبكى ورأى العزول صبابتي فبكاني إن الحمام ينوح من ألم النوى إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الرحمن يا واحدا ما له في ملكه ثاني يا من إذا قلت يا مولاي لباني يا من يجيب العبد قبل سؤاله ويجود للعاصين بالغفران أنسى وتذكرني في كل نائبة فكيف أنساك يا من لست تنساني أنا لا أضام وفي رحابك عصمتي أنا لا أخاف وفي حماك أماني أنا لا أضام وفي رحابك عصمتي أنا لا أخاف وفي حماك أمان أنا إن بكيت فلا ألام على البكاء فلطالما استغرقت في العصيان